مرحبا شباب بنات، كيفكم؟ على فيديو جديد. اليوم يا جماعة رح نلعب لعبة House Flipper، نشتري بيت منيح ونبيعه بسعر أسطوري، أو نشتري بيت أسطوري ونبيعه بسعر منيح. يعني المهم خلينا نبلش. فهسه يا جماعة راح أختار بيت من هون. طيب يا جماعة هذا البيت هيو حقه 49,000، طبعا راح نشتريه. خلينا نروح عليه. وهي البيت يا جماعة، زي ما قلت لكم بالفيديو الماضي، أي بيت نروح عليه بيكون وسخ، لازم ننظف الزبالة أول إشي. طيب يا جماعة نظفت الزبالة، وهسه بدي أعمل تمسيح بالممسحة اللي معي هسه. طبعا أنا عملت لها تطوير، بتصير أسرع من أول. عملت لها تطوير كأنه ب20 عملة ذهبية، بس والله ناسي، بس خلينا نكمل. طيب يا جماعة ظل آخر وسخ، وين تتوقعوا؟ مش عارف أنا والله، ما في مكانه، يعني دورت ما لقيت. هيو تحت التخت. هسه رح ناخذ جص عشان نحط على الحيط. هي أول حيط، هما اثنين، هاي الأول وهي الثانية يا جماعة. طيب كملنا. وهسه يا جماعة رح نبلش نبيع بالحمام. بس شو اللي جاب أكل على الحمام يعني؟ إيش؟ طيب خلينا نلم. هسه بدنا ننظف الأوساخ. أول إشي هذا 6. ليش 6؟ طيب يلا هاي كملنا 3 وظل 3 كمان، ظل لنا 2. هاي واحدة فوق، هاي آخر واحدة، كملنا. طيب يا جماعة وهيك كملنا من كل نظافة البيت. فهسه بدنا نبيع كل إشي ما بنحتاجه، يعني عشان نشتري إشي بداله، لأنه قديم صراحة. يلا خلينا نبلش، بس دقيقة دقيقة. هاي اللوحة ممكن يا جماعة أخلي أشياء منيحة ما أبيعها. طيب يا جماعة وهيك بعت كل إشي ما بحتاجه. باب الحمام كمان شوي بشوف إذا ببيعه. خلاص يا جماعة خلينا نبيعه، إنه قديم قديم شوية. فهسه رح نشوف دهان. أنا بقول خلي هذا الدهان بدي أخليه وأشتري واحد زيه لونه سكني، يعني حتى دهان بيتنا مخليه نفس اللون نفسه، بس اللي بيجي جديد. طيب أو خلينا أول إشي هسه نشتري باب، مثلا هذا نحطه 800. خليني هسه يا جماعة أول إشي خلينا ننسى الدهان اللي برا. أول إشي خلينا نسوي الحمام، نفوت على الحمام ونشتري. هسه يا جماعة عندي سؤال، أخلي هذا الحيط ولا هذا الحيط أو هذا؟ دقيقة، هذا لونه أزرق. أنا بقول خلاص خلينا نحط هذا الأزرق لأنه عجبني، فخلينا نحط الحمام. طيب يا جماعة وهيك كملنا، شو رايكم؟ فهسه بدنا نحط الأرضية مثلا، مش عارف صراحة الأرضيات اللي هون مش حلوة، خلينا نحط مثلا على طيب يا جماعة والله أنا هسه مش عارف شو أحط، يعني هاي ولا لا؟ دقيقة خلينا نشوف. خلاص خلينا نحط هاي. طيب يلا. طيب وهيك يا جماعة كملنا الحيط والأرضية بالحمام. خلينا نحط أشياء. نفوت على الحمام، نحط أول إشي مثلا فرنج ولا مغسلة، مرحاض يعني ولا مغسلة ولا إيش. طيب يا جماعة حطيت الفرنجي هون، أيوه. فهسه بدنا نحط المغسلة. دقيقة بس، كيف راح نحط البانيو؟ بس خلينا أول شي نحط المغسلة عشان نشوف كيف بدنا نسوي الأشياء. هيها نحطها مثلا هون. حطيت المغسلة هون يا جماعة، شو رايكم؟ بس خلينا نحط الفرنجي هناك شوي. طيب يا جماعة بعدت الفرنجي عشان يوسع، عشان احط حوض الاستحمام او البانيو. خلينا مثلا هون هيك منيح صح؟ هون هون هيك. طبعا يا جماعة مش راح احط مغسلة للحوض الاستحمام او البانيو عشان صاحب البيت هو حر اللي بيشتريه. خلينا نحط هذا الضوء. طيب هسه بدنا نبلش هون يا جماعة. دقيقة في شي نسيت اسويه، هذا التهوية. هيها لا هيها راح نعمل تخطي يعني انه واقعية مثلا. فهسه يا جماعة بدنا نبلش بالدهان. بس شو بتحس اكثر دهان بزبط هون؟ خليني اشوف انا. احط مثلا لون برتقالي. طيب طيب يا جماعة هيا، فهسه راح ابلش احطه، يعني مش عارف صراحة اذا تطلع حلو، فشوفوا بعد ما. طيب يا جماعة ضلنا اخر اشي، لا دقيقة هذول نسيناهم، خلينا نحط عليهم. طيب هسه نبيع هذا يا جماعة. اشتريت كل هاي العلبة بس عشان اعمل هيك يعني، بس ادهن 3 مرات او 6. طيب هسه بدي احط بلاط او ارضية لهاي المنطقة. حطيتها يا جماعة، قاعد بحط فيها يعني، راح احطها وارجع لكم. هاي يا جماعة شو رايكم فيها كيف؟ طيب يا جماعة هذا الدهان راح احطه هسه هون. شو رايكم فيه هيك؟ دقيقة هذا glitch. طيب يا جماعة راح احطه وارجع. طيب يا جماعة حطيت، فهسه بدنا نشوف ارضية او بلاط مثلا. راح احط اي اشي يكون مرتب مرتب. سبحان الله نفس الاشي، في منه اكثر من لون. راح احط الاسود، راح اخليه يعني بحسه احسن. هسه يا جماعة راح نبيع الدهان وهيك بقدر اقول يعني البيت جهز، الحمام جهز كامل كامل. اما هون دهنا وسوينا الارضية وبدنا نحط شوي ديكورات واشياء سواليف. ويلا خلينا نبلش. مثلا خلينا نحط اول اشي الديكورات، ولا شو نعمل؟ حطيت يا جماعة هذول الرفين هون، شو رايكم؟ بحسهم عاديات، راح نحطهم كمان، خليهم منيحات يعني. هسه راح نكمل ونحط اللوحات، نبلش باللوحات يا جماعة، شو رايكم؟ مثلا هاي اللوحة والله هاي فخمة، خلينا نحطها هون. شو رايكم؟ ونحط مثلا شو كمان لوحة؟ شو رايكم يا جماعة بهاي؟ خلينا نحطها هون زي هيك. طيب يا جماعة وهيك بلشنا نسوي بالبيت. هسه يا جماعة في حركة براسي بدي أعملها، هسه بورجيكم إياها. حركة يعني في ضوء أتوقع اسمه table lamp، ما بعرف هسه بشوف وين. هيو راح نحط لون أسود ونحطه بالزاوية هون. وين نحط؟ هون ولا هون؟ خلص على الزاوية هاي. بعدين هذا البريز بنشيله ونحط هون كنباية مفردة ونحطهم ثلاثية. يعني هون أنا قصدي يا جماعة بدي أحط ثلاثية. طيب هسه يا جماعة خلينا نبلش بالضواو. مثلا المنطقة اللي برا أول ما تدخلوا خلينا نحط هذا. هيا شو رايكم فيه؟ طيب يا جماعة هاي شو رايكم برضو؟ هسه راح نحط هون إضاءة حقها 2000، ونحط لون ذهبي أكثر لون مناسب. هيا يا جماعة الدنيا كلها صارت ليل مش الضوء. طيب يا جماعة وهسه خلينا نشوف شو الأشياء اللي بدنا إياها، يعني الأشياء المهمة. مثلا هسه بدنا نحط الكنبايات. شو رايكم يا جماعة بالكنبايات نبلش ولا الطاولات؟ طب دقيقة خلينا نحط هذا الرف. ليش ما حطيته أنا؟ هيو هيو، خلينا مثلا نحط، أيوة هون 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 هون، ونحط تحته شاشة وفوقه مكيف. شو رايكم يا جماعة؟ والله فكرة حلوة. هسه بس خلينا نحط الكنبايات مثلا. ليش حقها طيب يا جماعة حطيت هاي الكنباية هون، هسه راح احط هون كنباية الفردية. شو رايكم؟ وخلينا نحط كمان نفس هاي الكنباية على الجهة الثانية، ونحط بالنص طاولة صغيرة. هيك يا جماعة، شو رايكم؟ والله منظر حلو. خلينا نحط هون الطاولة اللي حطيتها بالفيديو اللي نزلته امبارح. هاي يا جماعة والله فخمة، بس مشكلتها غالية، يعني حقها 2000، 2000 كثير. ونحط هاي نفس اللون ولا لا؟ طيب يا جماعة هاي الطاولة راح نحطها للشاشة زي ما انتم شايفين. خلينا هسه نغير هذا البريز. طيب غيرناها، بس خلينا نرفع شوي لفوق زي هيك، يعني لو هذا مثلا يجي بده يحط تلفون، يعني على اساس انه اللعبة حقيقية مثلا. شو رايكم يا جماعة؟ مثلا هيك والله منظر حلو. ونحط هذا الراديو. حطيت الراديو هون يا جماعة، حلو صح؟ شوفوا هيك بيطلع شكله والله حلو. هون يا جماعة حطيت الشاشة، هسه بدنا نحط المكيف أكيد، يعني هون زي هيك. هسه يا جماعة بدي أحط طاولة صغيرة، طبعا راح أشوفها وأورجيكم إياها. هاي هاي يا جماعة والله مرتبة. نحطها هون ونحط الزريعة اللي حطيتها امبارح. فوت على النباتات، وينها؟ هيها دقيقة وين راح؟ هيو هيو هيو. نحط اللون الأبيض لأنه ما في لون بني فاتح، ما لقيت. نحطها زي هيك. والله يا جماعة منظر خرافي. هسه يا جماعة راح نحط هاي شمعة الرف هذا، ونحط هذا الكوب. هيو شو رايكم؟ خلينا نحطه هنا عشان يعني انه wow منظر اسطوري. خلاص يا جماعة يعني عادي. ترى يا جماعة الشاشة بتشتغل، فهسه بدنا نحط هاي الهدية. مش عارفة يعني ما في اشي ممكن احطه منظر. خلاص خلينا نحطها مثلا هون. طيب طيب يا جماعة شو رايكم بالبيت؟ والله انا هسه بصراحة بقول خلاص بكفي. ودقيقة دقيقة بدنا نحط هاي المراي هون ومراي بالحمام. طيب يا جماعة حطيتها هون، هاي مراية الحمام علقتها فوق المغسلة. فشو رأيكم يا جماعة؟ اكتبوا لي تقييمكم للبيت بالتعليقات. أنا بصراحة بقيمه والله والله جد 8.5، لأنه يعني غرفة صغيرة شوي يعني، بس حمام وغرفة بس هيك يعني. فهسه خلينا نبيعه. يلا يا جماعة واحد. طيب يا جماعة هسه راح نروح على المكتب يعني عشان نبيع البيت. فبنباع ب60,000. هسه خلينا نروح على المكتب، هي بحمل. طيب جينا على المكتب راح نفوت ونبيعه. يلا يا جماعة يلا 1 2 3. بعنا يا جماعة صار معنا 87,000. اكتبوا لي زي ما قلت لكم، اكتبوا لي تقييمكم للبيت بالتعليقات، ولا تنسوا تحط اشتراك و like لاني تعبت بالفيديو جد يا جماعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.